ده يعني انت ايه لو ده؟ تعرف قيمة دي، انت لو تعرف قيمة دي، ده انت تخر في الارض. السلام عليكم، معاكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. في هالعالم كل شيء يمشي حسب خطط اقتصادية، خطط سياسية وغيرها الكثير من الخطط، ومن بين الأشياء اللي الناس يختلفون فيها هي الخطط الماسونية. هل فعلا العالم يمشي على مخطط ماسوني أو هالكلام مجرد وهم وخيال؟ أغلبكم لو ما كان الكل يعرف شنو الماسونية وشنو الخطط اللي أقصدها، ولكن لو نرجع بالزمن لعام 2013 وبفترة ما كان كثير من الناس سمع أو يعرف شيء عن الماسونية، طلعت لنا فجأة دكتورة اسمها مايا صبحي اللي طلعت في برنامج تلفزيوني تتكلم فيه عن الكثير من الخطط الماسونية من الألف إلى الياء، وتفاصيل أول مرة يسمعونها الناس. وبعد ما قالت رسالتها اختفت بشكل مفاجئ وما كان لها أي تحديث إلى يومنا هذا. الموضوع ما وقف عند اختفائها، لأن بعد اختفائها طلعت الكثير من النظريات عنها، خصوصاً بعد ما تحققت بعض الأشياء اللي ذكرتها بالبرنامج. في ناس يدعون أنهم يعرفونها شخصياً ويعرفون شنو صار معاها، وبعدين فجأة يطلعون أشخاص مشابهين لها بشكل كبير. فأنا اليوم راح أعرض لكم الموضوع بمختلف وجهات النظر، وأهم شيء أنكم تتابعون هذا الفيديو من البداية للنهاية، لأن بالنهاية الموضوع راح ياخذ منحنى آخر، منحنى حيل يصدم. خلونا مع بعض نبدأ من البداية. في يناير من عام 2013 وعلى قناة النهار استضاف المذيع إبراهيم حجازي ضيفة في برنامجه دائرة الضوء، وعرف عنها بأنها الدكتورة مايا صبحي المتخصصة في الماسونية. مساء الخير وحلقه جديده في دائره الضوء على النهار رياضه. النهارده بعد 10 دقائق من دلوقتي هيكون معايا الدكتور مايا صبحي المتخصصة في الماسونية. ما عطت الدكتورة مقدمات واجد، ولكنها قالت بالبداية وقبل كل شيء أنا في هالمجال من زمان، لكن مو بشكل مباشر، لأن اللي يفتح هالملفات ويخوض بهالمواضيع راح يتعرض لأذى جدا كبير، خصوصا الملفين المتعلقين في الفضاء والتهجين. فكملت كلامها وقالت أنا عارفة أن كثير من الناس يكذبون هالمواضيع ويستهزئون فيها، لكن أنا أحب أقول لهم أن هالمواضيع هذه حقيقية وراح أثبت كل شيء بالصور وكذلك بالأدلة العلمية والدينية. بعدها على طول بدأت الدكتورة مايا الصبحي موضوعها وقالت أن على مدار قرون اكتشف العلماء آثار لمخلوقات أكثر مننا تطور، وكذلك اكتشفوا بقايا لأطباق طائرة ما كان واضح لهم مصدرها، ولكن من بعدها طلعت نظرية المخلوقات الفضائية وأن مصدر هالآثار هم الفضائيين. فكملت كلامها مايا صبحي وقالت أن الحكومات تعرف حقيقة الموضوع، واللي هو أن في مخلوقات أخرى غيرنا، ولكنهم في الحقيقة مو مخلوقات فضائية مثل ما ينقال لنا، وإنما هم مخلوقات جوف الأرض. شنو يعني مخلوقات جوف الأرض؟ قالت الدكتورة مايا أن حقيقة الأرض اللي نعيش عليها هي أرض مجوفة من الداخل، وأن في عوالم أخرى غير عالمنا وأنواع مختلفة من البشر. وذكرت بعض الأدلة من الكتب القديمة اللي تبين أن الشعوب قديما كانوا يؤمنون بعالم جوف الأرض، وكذلك استندت على أدلة من القرآن اللي تشوفه أنه يتوافق مع هالفكرة. وكذلك ذكرت بعض أنواع المخلوقات وعرضت بعض الصور لتجارب تمت عليهم، وقالت أنهم يحاولون يخفون هذا الشيء عن الناس ويحاولون أن يخرعون العالم بفكرة وجود الفضائيين والغزو الفضائي، وهذا كله مجرد خدعة. الموضوع باختصار هذول مجرد مخلوقات مثلنا، ولكنهم أقوى مننا ومتطورين أكثر، وكل اللي يسوونه هالعلماء أو الحكومة الخفية اللي هي الماسونية بهدف زعزعة إيماننا بالخالق، لأنهم قاعدين يصورون هالمخلوقات على أنها مخلوقات عظيمة وراح تسيطر على العالم وأن عندهم قوة خارقة. طبعا أحب أذكركم مرة ثانية عشان ما يطلعون الناس يطلعون سوالف عني بأن هذه المعلومات معلومات كويلي، هذه المعلومات كلها اللي قالتها مايا الصبحي باللقاءات، وكانت تثبتها بالأدلة من الكتب وبعض الأدلة الدينية اللي تعتبرها من وجهة نظرها مناسبة. وهذا الموضوع موضوع جدا طويل، أنا ما أبي أدخل بتفاصيله لأن هذا مو موضوعنا الأساسي،
ولكن لابد اني اذكر لكم كنبذة عن الاشياء اللي تكلمت فيها من قبل. المهم ذكرت مايا الصبحي وجود وثائق سرية عن رحلات تمت في جوف الارض واسماء بعض العلماء المشاركين بهالرحلة، وان هالعلماء اعثروا على وثائق تثبت هروب هتلر لفتحة بداخل جوف الارض، وقالت ان هالمعلومات تم تسريبها من قبل ناس خاطروا بحياتهم عشان تطلع لنا الحقيقة، وان كلهم تم قتلهم او اختفوا بطريقة غامضة. هني استوقفها المذيع وسألها سؤال مهم، قال لها بما انك قاعد تقولين معلومات خطيرة مثل كذي، مو المفروض انت كذلك تتعرضين للتهديد؟ لانك قاعدة تدخلين بامور مفروض ما تتكلمين عنها. فردت عليه مايا وقالت بالفعل تعرضت للتهديد اكثر من مرة. بعدها طلب منها المذيع انها تذكر مثال او قصة صارت لها تدل على انها تعرضت للتهديد، لكنها طلعت عن الموضوع وما ذكرت اي موقف. هنا المنطقة مؤكد انك انت اكتر الناس ممكن تكون تعرض لهذا، يعني ده السؤال اللي هيجي على دماغ اي حد بيتفرج علينا. طبعا في حاجات كتير فانا ممكن تحكي حكايه ولا سر؟ يعني اذا كانت سر خلاص. انا عايزه اقول على حاجه، انا مش بشكك في كلامك، انما انا لازم اوضح ده يا دكتوره. في الحلقات اللي بعدها تكلمت الدكتورة مايا عن خطط الترويج للمثلية واللي فعلا نشوفها تطبق الحين، ومن قبل سنوات هي موجودة لكنها قاعدة تزيد تدريجيا. كل ما الناس تتقبل فكرة معينة يزرعون فكرة أكبر. وكذلك تكلمت عن نشأة المنظمة الماسونية وعن مشاريعهم مثل مشروع سيرن، مشروع المليار الذهبي والشعاع الأزرق اللي سبق وتكلمت عنهم بقناتي، وكذلك هدفهم اللي هو توحيد العالم تحت سيطرة واحدة اللي هي سيطرة الماسونية. تكلمت مايا بالتفصيل عن أهدافهم، وتكلمت عن الأمراض والحروب البيولوجية وعن وثيقة روكفيلر وعائلة روتشارد اللي هم سبق وتكلمت عنهم. الدكتورة مايا صبحي وهي تتكلم كانت حيل واثقة ومتزنة بكلامها وتعطي أدلة لكل شيء تذكره. وتكلمت كذلك عن الحرب الإعلامية والنفسية ودور الإعلام في زرع الأفكار والمعتقدات الخاطئة، وهالشيء كله نشوفه بوضوح بعالمنا اليوم. وكذلك من الأشياء اللي تكلمت فيها الدكتورة مايا صبحي المسيح الدجال، وقالت إنه مو مثل ما الناس تحسبه، الدجال هو رئيس منظومة موجودة من آلاف السنين وهو اللي تحكم فيها ومتعاهد مع إبليس علشان يكونون إيد واحدة. وكذلك ذكرت أن عندها صور مسربة للعقد بينهم لكنها ما عرضتها بالحلقة. هذا باختصار بعض المواضيع اللي طرحتها من خلال سلسلة من الحلقات كانت تحاول تفضح حقيقة المنظمة الماسونية، وبعد سلسلة من هالحلقات ما طلعت على الشاشة مرة ثانية نهائياً. في عام 2020 تحديداً بعد ما بدأوا الناس يشوفون بعيونهم بعد كلام الدكتورة مايا الصبحي قاعد يتحقق، تذكروها الناس وبدأوا يسألون عنها وين اختفت، فيبون يسمعون منها أكثر بعد ما تحقق الشيء اللي تكلمت عنه، ويتساءلون هل اللي يصير الآن من مخططاتهم وشنو المرحلة الجاية وشلون نستعد لها. بدأوا الناس يطرحون أسئلة كثيرة، يبون يشوفون هالإنسانة اللي طلعت فجأة وقالت كل شيء قبل لا يصير، ويبون يعرفون أكثر شلون صارت لها المعلومات. الناس بدأوا يبحثون عن اكاونت لها بس ما في اي اكاونت رسمي باسمها، فبدأوا يبحثون عن اشخاص ممكن يعرفونها عشان يسألون عنها او يعرفون اي معلومة تخصها، والنتيجة ما في اي رد. ما حد يعرف وين مكانها وما حد قدر يوصل لاهلها. اذا كانت الدكتورة مايا الصبحي بخير وما زالت بمصر، ليش ما تطمن الناس عنها او على الاقل ترسل شخص يطمنهم عنها؟ هذا لو كانت ما تبي تظهر مرة ثانية. هذا السؤال اللي دار في ذهن الجميع، طالما ما في رد معناته في شيء غلط. من هني بدأوا الناس يتداولون احتمالية اغتيالها أو التخلص منها، خصوصاً وإنها ذكرت من قبل أنها تعرضت للتهديد، ويمكن كذلك تم تهديد أهلها علشان ما يقولون شيء بخصوص اللي صار لها. كثير سمعنا عن مشاهير انضموا للماسونية بعدها طلعوا برا المنظمة وفضحوا أسرارها وبعدها اختفوا أو ماتوا بظروف غامضة. فمن هني بدأت تنتشر مخاوف أكثر وأكثر بين الناس. للأسف المواقف اللي مثل كذي تطلع إشاعات واجد وكلام ما ندري هل هو صحيح أو لا. ومن ضمن الأخبار اللي طلعت هو إنها بعد ظهورها بالبرنامج هربت للنمسا، ويقولون هناك تم اغتيالها. انتشر هالخبر بشكل كبير، وانتم مثل ما تعرفون أنا مهتم بهالموضوع من زمان، فقعدنا نبحث بالذات في تاريخ 5 يناير من 2021. فهني وصلنا لحساب وحدة كانت تنزل أشياء عن الدكتورة مايا الصبحي وتقول إنها كانت جارتها قبل، كذلك تواصلت مع بنتها. فهني قررنا أن نتواصل معاها ونسألها عن هالخبر، هل فعلا تم اغتيالها في النمسا؟ قالت لنا أن الدكتورة مايا صبحي مو موجودة بمصر حاليا وما تدري وينها، لكن أكدت لنا أن كل الأخبار اللي طلعت عنها اللي هو اغتيالها مجرد إشاعات، وأن لو صار لها شيء راح تطلع بالإعلام. صراحة الكلام مو مقنع، لأن كثير من الناس تم اغتيالهم ما حد يدري، مو بالضرورة يطلع بالإعلام. إذا كانت الجهة المسؤولة ما تبي ينتشر يعرفون شلون يتكتمون على الموضوع، وسبق وصار هذا الشيء، فكلامها ما يأكد لنا شيء، خصوصا أنها ما ذكرت أي أدلة. المهم
المهم بعد ما قررنا نسوي هالموضوع هذا حاولنا نتواصل معها مرة ثانية، لكن فجأة لقيناها حافة حسابها وما قدرنا نتأكد إذا فعلا تعرف مايا صبحي أو لا. في الكثير من الأشخاص يدعون أنهم يعرفونها معرفة شخصية، لكن ولا أحد منهم يعطي دليل أو شيء موثوق يثبت معرفتهم فيها. أحد الأشخاص اللي نشر خبر اغتيالها هي وحدة اسمها نرمين عادل. نرمين عادل هي سيدة أعمال تعيش خارج مصر، وكذلك ناشطة في مواقع التواصل الاجتماعي، ومحتواها هي إنها تطلع فضايح السياسيين وتنشرها. بعض الناس يعتبرون كلامها مجرد كذب وتشويه سمعة، والبعض الآخر يصدق كلامها. إحنا ما لنا شغل إذا هي كانت صادقة أو كذابة، المهم عندنا إن في مرة من المرات طلعت بلايف وكانت تقط كلام على أحد الشخصيات السياسية بمصر، وقالت لها مو أنت اللي دبرتي عملية اغتيال مايا صبحي؟ طيب مش انت اللي سبب لما مايا صبحي طلعت اتكلمت على التطبيع مع إسرائيل مع عمرو أديب والأجندة الصهيونية، قمتي رايحة بعتلها الموساد وقتلتيها واختلتيها؟ طيب الملف بتاع الدكتورة مايا صبحي قبل ما تموت كانت عارفة انها هتتقتل، سلمته لشخص. الشخص ده انا عارفة ان انت خايف انك تطلع بيه وخايف تتكلم عليه. انا بقولك الدنيا امان، تواصل معايا وابعت لي دكتور مايا، انا عارفه انها سايبهولك لان هي كانت عارفه انها هتتقتل. بحسب كلام نيرمين إن توصل لها تسريبات وهي تطلعها للناس، لكن هم كلامها ما في أي أدلة، فما نقدر نعرف إذا صدق أو كذب. أنا فقط حاب إني أعرض لكم الموضوع بالكامل. المهم للآن ما ندري إذا الدكتورة مايا صبحي حية أو ميتة، إلى أن ظهرت قناة باليوتيوب اسمها حكايات وعوالم خفية، وصاحبة هالقناة تتكلم عن المؤامرة وعن مواضيع مشابهة للأشياء اللي كانت تتكلم عنها مايا صبحي، فكانت صاحبة القناة متخفية وما تطلع وجهها أبدا. الغريب إن في بعض الناس لاحظوا الشبه الكبير بين أسلوبها وأسلوب مايا صبحي، وكذلك تشابه المواضيع اللي تطرحها. طبعا خلونا نحط بعين الاعتبار ظهور هالقناة هذه بعد مرور 10 سنوات عن آخر مرة طلعت فيها مايا صبحي، فلو كانت هذه هي فعادي جدا تغيرت هيئتها وحتى صوتها ممكن يتغير شوي. المهم بتاريخ 31 مارس من 2021 طلعت صاحبة القناة في مقطع وتكلمت عن مايا صبحي وعن ظهورها واختفائها المفاجئ، وهني بدأوا يعلقون عليها الناس بأنها هي مايا صبحي. واحد المشاهدين انتبه على اللدغة بحرف الراء، كانت أحيانا تطلع وتختفي، يعني ممكن تكون متعمدة انها تطلع اللدغة وتخفيها. صاحبة القناة ما صرحت عن هويتها وما حد يعرف اسمها الحقيقي. اسمعوا المقطع. أول حاجة لازم نعرف إيه أسباب اللي بيحصل، أو إيه أسباب إن الحاجات الغريبة دي بتحصل، أو الحاجات الغير منطقية، أو تحرك الأشياء من مكان لمكان. واللي ما يعرفش منكم مين هي مايا صبحي، هي دكتورة في علوم الماسونية، ظهرت من 7 سنين في برنامج دائرة الضوء التلفزيوني. هل تعتقدون في شبه بينها وبين مايا صبحي؟ كل واحد فيكم يعطيني رايه تحت بالكومنت. المهم قبل فتره طلع شخص اسمه الدكتور محمود صلاح، انعرف بانه باحث وكاتب في امور ما وراء الطبيعه، كان يتكلم عن الجن والسحر ومثلث برمودا وبعض المواضيع اللي تخص الماسونيه. الدكتور محمود صلاح طلع ببرنامج وسال المذيع عن لغز اختفاء الدكتوره مايا صبحي، فابتسم وقال كل اللي قالته الدكتوره حقيقي، وان اي شخص يتكلم عن هالمواضيع يختفي، ويمكن يكون المسؤول عن اختفائها احد المنظمات الخارجيه. وكذلك وضح انه ما يعرفها شخصيا ولا يعرف شنو اللي صار لها، وحتى في احد لايفاته اكد انه ما يعرفها شخصيا. هي مثلا هي اختفت فجأة كده، فجأة بالظبط. النهارده في الدكتورة مايا، بكره الصبح ما فيش. بالظبط، الحلقات توقفت مع الراحل ابراهيم حجازي، ولكن هل هجرت؟ هل اعتزلت العمل يعني، ولا ما عندكش إجابة؟ بوضوح محدش قادر يوصل لإجابة حقيقية. يعني مش قادرين نحدد هي راحت فين بالظبط. هل هي زي ما بيقولوا تركت البلد وسافرت، ولا هل هي مثلا اثرت ان هي تبقى لوحدها الفتره دي، مش حابه انها تظهر اعلاميا تاني؟ للاسف الشديد انا عايز اقول لحضرتك على حاجه، والله انا ما اعرفهاش معرفه شخصيه نهائيا. يعني نرجع تاني للجزء الخاص بكلام دكتوره مايا في الحلقات اللي عملتها مع استاذ ابراهيم حجازي. لا، هي كانت بتتكلم عن مخططات حقيقيه يا جماعه، وكانت بتتكلم عن درايه وعن دراسه وعن علم واضح. فبلاش نشكك الكلام او نشكك في الكلام اللي هي كانت بتقوله، وانا اقسم بالله ما اعرف عنها حاجه ولا على كونتاكت معاها خالص. إلى أن جاء اليوم اللي تغير فيه الكلام. في أحد الأيام طلع الدكتور محمود صلاح لايف ودخلت معاه وحدة جست. هالوحدة هذه تكلمت عن بيتها المسكون، وتكلمت عن المسيح الدجال وخوفها من بعض الأمور اللي سبت لها رعب. أبيكم تسمعون المقطع وتركزون بالصوت عدل.
وكل ما بيكتر الجن وبيكتر الطاقة السلبية هي بتفتح الغطاء اللي بيننا وبين المسيح الدجال أو الحاجات دي. هم بيحاولوا يقطعوا الصلة ما بين الإله والعبد. يعني انا مصدقك جدا. كويس ان انت مصدقني، لان ما بقاش في حد بيصدقني، بيقولوا عليا مجنونة. مثل ما لاحظنا الصوت حيل مشابه لمايا صبحي، الناس قعدوا بالكومنتات كلهم يكتبون مايا صبحي مايا صبحي، الناس لاحظوا ان الصوت يشابه صوتها، وكذلك الامور اللي قاعده تتكلم عنها مثل الامور اللي كانت تتكلم عنها مايا. وبنفس هالبث ذكر الدكتور محمود صلاح ان الدكتوره مايا صبحي بخير وانها موجوده بمصر، وطمن الناس وقال لهم اخذوا مني العلم الاكيد، وكذلك قال على فكره ترى اسمها مو مايا صبحي، هذا مو اسمها الحقيقي. لم يكن اسمها دكتورة مايا من الأساس، وهي بخير وبصحة جيدة وفي مصر، ولا اتخطفت، هي في مصر كويسة وما اسمهاش مايا صبحي. بصراحة مو واضح معي هل قال هالكلام بعد القست أو قبله، لأني شفت اللايف متفرق، لكن المهم بنفس اللايف قال للمشاهدين هالشيء بس بدون لا يقدم أي دليل أو يقول من وين حصل هالمعلومة إن هي بخير. الدكتور محمود صلاح قبل كان يقول ما أعرفها شخصيا وما أعرف عنها شيء، والحين يقول إنها بخير، فهل فعلا وصل لشيء يخصها؟ هل قدر يوصل لها؟ أو إنه مجرد كلام ما له أساس من الصحة؟ ما حد يدري. للحين الدكتورة مايا صبحي هي الباحثة اللي اختفت فجأة، واللي كذلك تعرضت للتهديد، واللي فضحت مخططات سرية. لكن الحين خلونا نطرح سؤال مهم، احنا طول الوقت قاعدين نتساءل عن اختفائها، وين اختفت؟ لكن نسينا شيء اهم، واللي هو شنو سر ظهورها المفاجئ. لان لو نبحث عن الدكتورة مايا صبحي ما راح نلقى معلومات واجد عنها، ما راح نعرف اسمها الكامل او منو عائلتها او من اي جامعة تخرجت. زين ابحاثها الضخمة هذه من وين جابتها؟ ليش ما عندها كتب أو مراجع؟ هالسؤال نفسه اللي طرحه الدكتور محمد عيسى داوود. الدكتور محمد هو كاتب ومفكر وباحث مصري، أصدر في مسيرته أكثر من 57 كتاب عن أبحاثه في مختلف المواضيع، وفي البعض من كتبه تدرس في جامعات أمريكا. وفي عام 2020 استضافوه في برنامج اسمه خارج الحدود، فالمذيع اسأله عن الدكتورة مايا صبحي من خلال بحثه شنو رأيه بالموضوع أو شنو يعرف عنها. بدأ الدكتور كلامه وقال في فترة من الفترات اللي كانت تعم فيه الفوضى طلعت هالشخصية اللي هي مايا صبحي، ويقول انها تكلمت باشياء لدرجة ان الناس قالوا انها عندها علم اكثر مني. فبعدها بدأ الدكتور يتكلم عن ابحاثه وشهاداته وكتبه، وبعدين قال هذا انا. منو الدكتورة مايا؟ شنو تخصصها؟ دكتوراه بشنو؟ متخصصة بالماسونية؟ شلون؟ واي جامعة تدرس هالتخصص؟ يقول ما فكرتوا بغرابة الموقف؟ أي شخص يطلع بالإعلام ويخفي هويته الحقيقية تأكدوا إنه وراه شيء، ليش طلعت فجأة وتقول هالكلام؟ انما انا اتحدى واحد يجيب اسمها الثلاثي. مين قال لك ان هي اسمها مايا صبحي اصلا؟ تمام. حضرتك دكتوره في ايه بقى؟ يعني نعرف. لا ده لسه نيجي لدي. حط فرضيتين، من ادراك ان هي مايا صبحي؟ يعني تمام. تتبع حضرتك الامن نفسه في مدينه الانتاج الاعلامي، في حد قدم لكم بطاقه باسم مايا صبحي يقول لك لا والله احنا لقينا تنبيه على البوابه في واحده هتعدي دخلوها اسمها كذا، تمام زي ما ادعت. اوكي طيب هنحط الوش التاني ان هي اسمها مايا صبحي، حد يوريني بطاقتها، حد يوريني كارنيه قبل سيادتك. تمام. يعني اي شيء يقول حتى الاسم الثلاثي. تمام. هي طبعا مصريه. من وجهة نظر الدكتور محمد عيسى انها قالت كلام بعده صحيح، ولكن مو ابحاثها، وانما هي خذت اشياء هو كان قايلها ابحاثه، واللي هو مثل فكرة الدجال. ويقول كذلك خذت اشياء من كتب الاجانب بدون ما تقول هالشيء، وقال اذا كانت بالفعل هذه ابحاثها وين مؤلفاتها او كتبها علشان تثبت هالشيء؟ ما لها كتب. وكمل كلامه وقال خلونا من هالنقطة، في نقطة اهم، واللي هي لما تكلمت بهالمواضيع دست افكار خاطئة، هي نفسها الافكار اللي يحاولون فيها الغرب انهم يدسونها. وذكر مثال على ذلك الأطباق الطائرة. يقول الدكتور أن فكرة الفضائيين ومخلوقات جوف الأرض هي كلها عبارة عن وجهين لعملة واحدة، وكلتا الوجهين هم عبارة عن خدعة. سكان جوف الأرض خدعة والمخلوقات الفضائية خدعة، فهو من وجهة نظره يشوف أن ما في وجود لهالمخلوقات أصلا سواء فضائيين أو رماديين، ونفى فكرة الأرض المجوفة. إنزين الصور اللي طلعت لهم هالصور قديمة وغير مفبركة. قال الدكتور أن المخلوقات اللي طلعوا بالصور هم مجرد دمى صنعوها مو مخلوقات حقيقية، وأن اللي كانوا يقودون الأطباق الطائرة هم بشر عاديين نفسنا. طيب يعني كده حضرتك بتجزم بأن مفيش حاجة اسمها فضائيين
مفيش حاجه اسمها جوف ارضيين. مخلوقات بتقود الاطواق الطايره بشريه تماما. تمام. وساعه ما حضرتك تيجي تفتح الملف ده تمام هقول اللي انا قلته في كتبي. طبعا هالموضوع متشعب وفي اللي يؤمن فيه واللي ما يؤمن فيه، كل شخص بحسب تقبله للفكرة. ولكن الدكتور في لقائه كان ضد مايا صبحي تماما، وقال انه عرف شيء لازم كل الناس تعرفه. قال الدكتور محمد انه تواصل مع فريق اعداد برنامج في دائرة الضوء، وقالوا له انه بهذاك الوقت جتنا وحدة ما نعرف منو هي، لكن قالت لنا انا دكتورة. ولما سألتها وحدة من الفريق عندك دكتوراه بشنو؟ قالت عندي دكتوراه في الاعجاز العلمي بالقرآن الكريم، وابوها شيخ بالازهر، لكن تقول ما عطتنا شنو اسم ابوها او شنو اسمها الثلاثي. تقول جت البرنامج وقالت ان عندها معلومات خطيرة لازم تقولها. فيقول الدكتور شنو علاقة الاعجاز العلمي بالقرآن الكريم بالماسونية؟ وشلون تكون عالمة بالقرآن وهي تخطئ في بعض الآيات؟ واستندت على أدلة من القرآن والسنة بغير موضوعها. اللي يصدم هو كلام الدكتور محمد بأنه قال أساساً مايا صبحي تتبع المنظمة الماسونية، وظهورها فجأة كان مرتب منهم، وكذلك اختفائها هم بترتيب منهم. ولا شلون وصلت لهذا الكم من المعلومات عن المنظمة؟ هي فعلا الخطط اللي تكلمت عنها موجودة، بس شلون وصلت لها؟ حتى لما سألها المذيع هل تم تهديدك؟ قالت له إيه بس ما ذكرت شنو الموقف، تهربت من الموضوع. هني أنا عندي تعليق بسيط. الدكتورة مايا صبحي حسب ما عرفت عنها إنها طلعت بهاللقاء، قدمت كذا معلومات تكلمت فيها وطلعت، فشلون تقول إنها تعرضت للتهديد وهي أساسا أول مرة تطلع تتكلم عن الماسونية؟ هي ما سبق وطلعت من قبل. فهني أنا شوي عندي علامة استفهام. لو كانت شخصية تطلع من زمان وتتكلم عن الماسونية وقالت إنها تعرضت للتهديد فممكن أصدقها، بس إنها تتعرض للتهديد وهذا أول ظهور لها وهي تتكلم عن الماسونية شيء غريب. في أحد المرات سألتها متصلة قالت لها شلون حصلتي على هالمعلومات؟ هل هم قالوا لك؟ هل هم عطوش هالمعلومات؟ فكان رد الدكتورة مايا صبحي ان كل هالمعلومات اللي قلت لكم اياها هو مجرد قشور، مع ان لو ترجعون وقتها ابدا ما كانت مجرد قشور لانها دشت بتفاصيل عميقة. هل حضرتك ما شفتيش اي مقاومة او اي اعتداء؟ طبعا اكيد ناس كتير قوي حاربوكي عشان حضرتك تتوصلي للاشياء الخطيرة اللي ازاي قدروا سمحوا لك انك تعملي كل ده بالسهوله دي؟ ما هو برضه ممكن يكون سمحوا لك انك توصلي للمعلومات دي عشان تيجي تنقلها لنا. سؤال حضرتك جيد جدا واحب ان انا اجاوب عليه. اولا زي ما قلت من شويه اللي انا بتكلم عنه ده قشور من المعلن، زائد ان لو حضرتك في المجال العلمي اكيد هتبقي فهماني ان انا لما اقول لك ان لما بيتسرب حاجه عن شيء معناه ان في من 25 ل 30 سنه تقدم عن ما تسرب. ده في عقيدتنا برضو اللي احنا كباحثين في المجال الهندسي او في المجال التقني. الدكتور محمد عيسى أقسم على أن مايا صبحي تتبع للمنظمة الماسونية وأن هي ماسونية أصلا، وقال أنا مستعد للمقاضاة على كلامي إذا كلامي غلط، وكذلك أنا مستعد أني أناظرها، نسوي مناظرة بيني وبينها وتكون هالمناظرة علنية قدام الناس، بس علشان أثبت للناس صحة كلامي وأنها فعلا هي دجالة. حضرتك إنسانة كذابة ودجالة ونصابة وأتحداها تروح تقاضيني، أنا مستعد حضرتك تظهر وأنا بقول بتهمها بالدجل والنصب والاحتيال والكذب وإنها في مؤسسة ماسونية. تمام. وهقدم الأدلة. وهم يقول من ضمن الأشياء المريبة إن إذا طلبوا إنهم يزورون مايا صبحي في بيتها، إما إنها كانت تتحجج إنها مشغولة أو تقابلهم بمكان عام أو مرات تعطيهم عنوان خاطئ. يقول كانت بكل مرة تقول إنها ساكنة بحي مختلف، إلا شخص واحد كان يظن إنه يعرف بيتها بس هم طلع غلطان، وهالشخص هذا كانت تحبه. فيقول الدكتور إن في قاعدة معروفة بالاستخبارات واللي هي لا تحب العميل. الشخص اللي تحاول إنك تجنده راح يكون عميل عندك، فأبدا لا تحبه، لأنك لو حبيته راح تطلع له كل شيء. الأخطر إذا كنت جاسوس لا تحب نهائيا، وهذا اللي صار مع مايا صبحي. بحسب كلام الدكتور محمد قال إنها حبت شخص له علاقة بجهات أمنية كثيرة، اسم معروف بالدولة، لذلك ما قدر إنه يذكر اسمه، وقال إن هالشخص قال له اللي صار معاه، وإن مايا صبحي كانت تحاول إنها تجنده معاها، وقالت له بالحرف الواحد راح أخليك أغنى شخص بالعالم. بعد كده اعترف لي ومش هو لوحده. تمام. حاولت تجر إحدى الفتيات. تمام. ان انا هاخدكم في رحله جوف ارضيه وانا هخليك اغنى رجل في العالم. قلت له طب يعني عفوا هي طب ساكنه فين؟ نفس الحكايه.
والله مرة تقول شارع الطيران، مرة تقول في مساكن شيراتون، تمام. محدش راح لها المنزل خالص أبدا. يقول الدكتور محمد انه سمع تفاصيل كثيره من هالشخص، وهالشخص قال له انه شاف بيوم من الايام منظر جدا مرعب، واللي هو انه في مره من المرات كان قاعد مع الدكتوره مايا وفجاه تحولت عيونها للوضع الطولي، ويقول هالدكتور ان هالشيء ما يحصل الا بحاله واحده فقط، واللي هو لما يكون الشخص في مس شيطاني وتم اخذ عليه مواثيق بالدم. وقال الدكتور محمد انه شاف هالموقف مره واحده بحياته، والشخص اللي شافه اعترف له بانه فعلا اخذ ميثاق بالدم. انزين هالمواثيق مع منو؟ مع المنظمه؟ يقول الدكتور محمد ان الماسونيه درجات، والدرجه من 25 الى 30 تتطلب طقوس معينه وميثاق بالدم، وهالميثاق يكون عن طريق ذبح حيوان. ويقول هم بعد من ضمن الطقوس هي خلط اللبن بالخمر، وانك تذكر اسم الله عز وجل في اماكن نجسه، وتدريب الشخص على الظهور للناس على انه عالم دين ويعرف بالقرآن والسنة علشان يثقون فيه. فيدعي ان مايا صبحي لما كانت في لقاءاتها تقول لازم نقوي ايماننا وتذكر الادلة الدينية، هالشيء ما كان الا بهدف التضليل فقط، واستدل بهذا على أخطائها بالنصوص الدينية. وهم يقول إن هالأشخاص بالغالب يكونون حاطين وشم معين برقبتهم أو بمناطق محددة، ولهالسبب كانت مايا صبحي تحاول دائما تلبس شيء طويل من هني. شوفوا، علشان ننهي الموضوع لازم نعرف إن المعلومات اللي تطلع عن المنظمة الماسونية نوعين، إما تكون مسربة أو تكون معلومات هم أساسا يطلعونها أو يبونها تطلع بس بحدود معينة لأهداف كذلك معينة. فلما يكون عندي كذب وحقيقة تكون التفرقة بينهم سهلة، هذا كذب وهذه حقيقة. لكن لما أدمج الكذب بالحقيقة هني يلتبس الأمر عند الناس. مايا صبحي أنا شخصيا استندت على كلامها في بعض مقاطعي، بس ما استندت على كلامها لأنها عالمة، استندت على كلامها لواقعيته، أن كلام كان واقعي. فأنا لما أسولف أحاول أذكر الأشياء الواقعية اللي تقنعني وتقنع الناس، بالذات أن فعلا في أشياء قالتها صارت. فلما كنت أستند عليها أو أحط مقطع من مقاطعها كنت أحطه لأنه مقطع من 2013، والشيء اللي كان صاير وقتها كان توه صاير 2020، فكنت أحطه لواقعيته انها شلون عرفت. لكن السؤال، هل هالمعلومات تسربت لها بالفعل او انها اصلا هي فعلا منهم وتوصل رسائلهم؟ لما نفكر بالموضوع نتساءل ليش بنص المواضيع كانت تذكر معلومات خاطئة؟ ليش كانت تستند بالنصوص الدينية بغير محلها؟ هل هو اجتهاد شخصي منها ولا فعلا تم ارسالها لهذا الهدف واللي هو التضليل؟ وليش ما حد كان يعرفها من قبل؟ وشلون يتم تهديدها وهي هذا اول ظهور لها تتكلم فيه عن الماسونية؟ تساؤلات واجد. طبعا بالنسبة لكلام الدكتور محمد عيسى، احنا اليوم لما نسمع لشخص نسمع له اذا عطانا ادلة وبراهين على كلامه، مو نصدقه لمجرد انه باحث او عالم، لان كل شخص معرض للخطأ لو شنو ما كان. فهو فعلا قال لنا رايه بالموضوع، وانه يعرف شخص كانت تحبه ولكن بدون ذكر اسماء او مصادر. هي لو كانت مظلومة فهي موجودة الحين تدافع عن نفسها، بس هم ضروري ناخذ كلامه بعين الاعتبار، وان ذكر نقاط بالفعل كانت مهمة ويمكن احنا ما انتبهنا لها وقتها. على كل حال انا الحين وصلتكم لهذه المرحلة وراح أوقف وأترك لكم حرية الحكم. هذا هو موضوع اختفاء الدكتورة مايا صبحي، وحبيت أطرحه لكم من جميع وجهات النظر وبجميع الاحتمالات. واللي بطلبه منكم الحين كل شخص يعطيني رايه وشنو الفكرة اللي أقنعته أكثر. هل تعتقدون أنها فعلا جزء من المنظمة الماسونية وخدعتنا، أو أنها مظلومة؟ وش رايكم بالأشخاص المشابهين لها اللي يطلعوا فجأة؟ راح أقرأ كل تعليقاتكم وأراكم وأحترم جميع الآراء. فوبس لهني وصلنا لنهاية مقطع اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك، تنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.